مرحبا، كيفكن؟ إن شاء الله تكونوا بألف خير. هاد أول فيديو إلي على القناة، فبتمنى ينال إعجابكم. إذا عجبكم هذا الفيديو حطوا له like، وإذا ما كنتوا مشتركين بالقناة اشتركوا بالقناة وتابعوا معي الفيديو للنهاية. İşleminiz yapılıyor. Lütfen sadece kağıt para girişi yapınız. Kartınızı alanda işleminiz yapılıyor. Lütfen bekleyiniz. Kart yüklemeniz gerçekleşti. وهلأ فتنا على المترو، المترو فاضي كله لإلنا. وهون كنت عم بحاول أطعمي طيور النورس، بس مع الأسف ما رضيوا ياكلوا الخبز. وهون حبينا نطلع على التراس لنشم الهوا ونستمتع بهالمنظر الجميل الرائع، والجو عن جد ولا غلطة. وبقعد هون لأشرب قهوتي على الرواق، استمتع بالمنظر. وهلأ عجراتيس، أحلى قسم بالمشوار كله. وهون في جميع ألوان المناكير، بس أنا أكتر ألوان بحبهم هدول، حتى ليكو أنا حاطة منهم، ما بحب ألوان الغامقة. وهاد مقوي للأظافر، بيطولن وبيقويهن، وكان عليه عرض فحبيت جربه. محتارة أي نوع مسكرة آخد، بما أني بالعادة باخد من روزمان، هي أول مرة باخد من جراتيس، فرح جرب هاد بما أنه عليه عرض كمان وسعره مناسب، رح جربه. حابة أعرف شو سر هالمكان، بفوت على أساس 5 دقايق فما بلاقي حالي غير مطولة ساعة وساعة ونص وأنا عم بجرب وشوف المكياج. مين مثلي كمان؟ وهون موجود شامبويات وكريمات وعطور وماسكات وكل شي بخص الشعر. وفي هذا الزيت من بانتين، تحطوا منه نقطة أو نقطتين على شعركم بعد السشوار أو الليس، بيمنع النفشة. أنا ما راح أخد منه لأنه عندي. وهاد كمان البلسم. وهون في عطور للشعر من Baby Beauty، راح أخد من هاد. وهون موجود سيرومات وكريمات للعناية بالبشرة. أنا بستعمل هذا الغسول من نيفيا، ما راح أخد منه لأنه كمان عندي. وهون في مقويات وفيتامينات. وهون موجود جميع أنواع الزيوت، زيت الصنوبر وزيت الخروع وزيت اللوز الحلو وزيت الورد وجميع أنواع الزيوت. هون موجود زيت جوز الهند، أنا بستعمل زيت جوز الهند وبخلطه مع باقي أنواع الزيوت، مع زيت الخروع وزيت اللوز الحلو وزيت الصنوبر، بخلطهم سوا وبحطهم كماسك على شعري. اشترينا بيتزا باكيت، حبينا ناكل على شاطئ البحر لنستمتع بالمنظر والهدوء. وبعد ما خلصنا أكل حبينا نتمشى شوي على شاطئ البحر، بس أنا مستغربة شي إنه بهذا الجو لسه في عالم عم تسبح بما إنه برد وشتا. وهيك بيكون وصلنا لنهاية الفيديو. إذا عجبكم هذا الفيديو لا تنسوا تحطوا له like، وإذا ما كنتم مشتركين اشتركوا بالقناة، و bye bye.